سلام دراري بنات، كنتمنى تكونوا مزيان، تكونوا بخير. بصراحه مده ما درت قدام كاميرا بحال هكا. اغلب لي فيديو كنت كنسجلهم لكم غير في التلي في البيسي. دونك هذه فرصه. بصراحه هذا الفيديو هذا كنديرو سبيسيال لواحد الاخ اللي عنده واحد السيرفيس زوين. وبصراحه هذا ماشي اشهار كشر ما هو فهمتي، مساعده ليكم انكم تعرفوا ناس كيديروا دي سيرفيس باش يعاونوكم. وفاش كنقول باللي كاينين ناس كيديروا دي سيرفيس، حنايا هنا في الخدمه في الانترنت بكل صراحه الدراري، نتوما راكم عارفين ديما كنحتاجوا ناس اللي كيعاونونا. فهمتي، ما يمكنش اننا نديروا كل شيء. ضروري خصنا واحد اللي كيقاد لاندين بيج، ضروري واحد خصنا كيقاد سيت، ضروري واحد كيقاد دي فيديو المونتاج، ضروري واحد كيقاد لي زاز. باش هكا كنقدروا نسكيليو في الخدمه ديالنا، وباش كنقدروا اننا ما نضيعوش بزاف ديال الوقت. سكيفي داكشي علاش بالضبط انني كنجي كنبارطاجي معكم مثلا ويب ديزاينر بواي ام ما كنبارطاجيش معكم زعما هذه هي السميه ديال السيت ديالهم. ما كنبارطاجيش معكم زعما غير في سبيل الاشهار وصافي. اونت بارونتيز، ما كرهتش انه الناس اللي عندهم سيرفيس ناقص ما يتكونيكطاوش معايا كاع، لانني فريمون غير كنرفض بزاف ديال الناس كيكون عندهم سيرفيس لا علاقه كادروا معايا زعما باش انني ندير اشهار ونبريزونطي الخدمه للدراري وللناس. مي بكل صراحه ما كنقدرش، فهمتي، لانه عندك سيرفيس لا علاقه وغادي نبريزونطي للدراري خدمتك. الدراري ديجا عارفين تيثيقوا فيا، غيشوفوا شي حاجه كنشكرها غيمشيو غيخدموا معاكم وغادي نتحاشموا في الاخر. دونك ما كاينلاش. هذه نقطه هذه بغيت نوضحها بشكل كبير. الا عندك سيرفيس مزيان مرحبا، فهمتيني. انا هنايا كنبارطاجي مع الدراري باش اغلبيه ديال الدراري يستافدوا. اغلبيه ديال الدراري عرفوا ولا بغاو مثلا غير اللي قاد ليهم شي حاجه عارفين فين يلقاوها. هذه نقطه باش نكون معكم صريح فيها، فهمتيني. الحاجه الثانيه وهو علاش هذا ويب ديزاينر بوان ام، لانه غيهنيكم بزاف ديال الحوايج. ولكن قبل ما نتكلموا على ويب ديزاينر بوان ام غادي نتكلم معكم على الاي كوميرس حاليا. الاي كوميرس حاليا في واحد الروينه ديال بصح، لا من ناحيه ديال الفيسبوك ادز براسو ترون، لا من ناحيه ديال لا من ناحيه ديال سميتو المسائل اللي متعلقه بالكونكيرونس. الناس ولات برودوي، مثلا برودوي اكس، فهمتي، برودوي اكس حتى ماشي برودوي، هذا غير مثال. برودوي اكس كيكون مثلا دير واحد 70 درهم بالجمله، كتجيبو نتايا ناوي انك تبيعو ب 190 درهم 200 درهم، كتلقى بنادم كيبيعو ب 120 درهم وديروا وطلق لي الادس وكيقول لك انا كنبيع. فهمتي ديك العقليه ديال الفراشه كيف ما قلت للدراري في الانستغرام. وباي ذا واي دخلوا الانستغرام، كندير لايف كل ليله، دونك مرحبا بكم. بالنسبه العقليه ديال الفراشه بغاو ينقلوها للانترنت. وهذا البلان هذا غير كيهرس الناس اللي خدامين في الاي كوميرس بجديه وعندهم دي بيرو ديالهم. دونك لا رد عليكم، الا كنتي غادي تخدم اي كوميرس خدم اي كوميرس بطريقته الصحيحه، خدم اي كوميرس بالاثمنه مزيانه اللي ما تضيعكش، اللي ماشي تخليك تدوز واحد الشهر تلقى راسك خسرتي حتى في راس المال اللي كان عندك. داكوغ. الكونكيرونس كيفاش تتعاملوا مع الدراري، غادي جا كنبارطاجي شي في الانستغرام. الكونكيرونس تتعامل معها بطريقه واحده، وانك تكون حسن في البريزونطاسيون، كون حسن في الكاليتي البروداكت، كون حسن في الباكاجين ديالك. الا شفتي بنادم داير برودوي 160 درهم ياك وعارف انت 160 درهم ما مخرجاكش، سير اخويا خدم على الباكاجين، دير باكاجين واعر مفرقع. سير اخويا دير بريزونطاسيون واعره. سير اخويا قاد سيت ديالك مختلف على دوك لي بلاتفورم. وهذا هو السبب علاش انا بالضبط جاي كنبارطاجي معاك هذا البلان هذا. فهمتي، دير ويب ديزاينر بويما. هادو الدراري كيقادو دي سيت، انا غادي ندوزو ليكرو وغادي نوريكم بلانات اللي كيقادو دي سيت باثمنه ريزونابل، تقريبا 2000 درهم 2500 درهم. فهمتي، ابارشير بيان سور، حيت كاينين دي كاليتي واعرين كيخدموا مع شركات معروفه في المغرب. فاش كنقول معروفه في المغرب يعني شركات كيبيعوا برودوي واحد ب 3000 درهم 4000 درهم، فهمتيني. دونك ما غيجيوش هما وغيزعموا انهم يبريزونطيو السيت ديالهم البرودوي ديالهم في سيت لا علاقه. دونك زعما ويب ديزاينر بويما بلان داكشي واعر ومضمون، فهمتيني. تيديروا معكم سيبورت لمده ديال 6 شهور، فهمتيني، المده ديال 6 شهور تقريبا. وبيان سور تا مثالي ديك 6 شهور اللي سولتي على شي حاجه راه ما يقولش لك لا، فهمتيني. علاش سيت بالضبط لانك ماشي كل شهر تخلص 300 درهم، فهمتيني. 300 درهم في كل شهر راه الا ضربتيها في 12 راه يخرج لك واحد العدد، فهمتيني. وانت خاصك تخدم به حياتك كامله. ودايرين واحد الباقات واعرين، فهمتيني، يعني داكشي ناضي. والحاجه الثانيه بالنسبه للداتا ولا داكشي، الداتا انا ما كنامنش بها. انا ديجا قلت لكم بلي اوكي عادي انت كتبيع،
ولكن ملي غادي تكبر في خدمتك الداتا غتولي تامن بها لانه غتعني لك بزاف د الحوايج. فهمتي الديكور. غادي ندوزو ليكرو، غادي تشوف بلاناج كيفاش دايرين عندهم. دي زيكزامبل غادي نحطهم لكم حتى في الديسكريبسيون لتحت، واعرين بزاف كاع. نحط لكم النمره ونحط لكم لي ليان ديال اي سيت ديجا خدموه، ماشي كلشي، غنختاروا غير واحد الخمسة ولا 10. وتفكر ديما هادشي على قبلك نتايا، على قبلك انت، لانه انت كشخص محتاج كيف قلت لك في الاول في الفيديو، محتاج ناس كيديروا دي سيرفيس باش الساط يبقى عندك الكونتاكت في التليفون. فهمتيني؟ في الليل بغيتي شي ديزاين، بغيتي شي ادز، بغيتي شي فيديو، كتصيفط الميساج كيوجدوا لك يومين ولا في 24 ساعه كيكون واجد كيصيفطوا لك كتخدم به. دونك بيس اند لوف، غنتلاحوا ليكرو. الدراري بنات صافا مزيان، مرحبا بكم مره اخرى. بون بالنسبه للبلان اللي قلت لكم ديال الويب ديزاينر بوغيما، كيقادر لكم لي سيت كيف ما كتبغيو، وعندكم البلان ديال سيبورت لمده ديال 6 شهور. دونك اي حاجه بغيتو راه المده ديال 6 شهور كيبقاو معاكم. يعني تبغي تموديفي شي بلان، ما عرفتش تقاد شي حاجه، 6 شهور ديال الوقت كامله كيقاد لكم المسائل. بالنسبه للاشمنه اللي داير، كاين الباقه الاساسيه. فوالا هي تصميم عصري، منصة ووردبريس، استضافة نطاق لمدة سنة مجانا دونك من عندهم، ودعم لغة واحدة في المتجر، لوحة التحكم بالمتجر. المهم غادي تقراو هاد لي ديتاي هادو كاملين. كاين 4500 درهم تصميم احترافي منصة ووردبريس. دونك باش نكون معكم صريح، 2500 درهم مزيانة، 4500 درهم حسن من هذيك اللي مزيانة، و 8000 درهم حسن منهم بزاف. دونك على حساب زعما على حساب السطور ديالك شحال بغيتي يهز ليك. فهمتيني؟ بغيتي داكشي يكون فريمون مفرقع ديال بصح، ولا كنتي يلاه بادي خدم ديال 2500 درهم حسن ليك. كنتي ديجا فهمتي كاين الفلوس والمسائل خدم ب 4500. كنتي سوسيتي خدمه ديما فهمتي بغيتها تبقى ناضيه، ما يكون عندك حتى شي مشكل، 8000 درهم غادي يغيز لك الشغل. بالنسبه دي زيكزامبل ديال الخدمه ديالو، المهم هنا غادي تلقاو ريفيوز ديال الناس اللي ديجا خدامين معاه. فهمتينا؟ دخلوا للسيت ديالو webdesigner.ma، داكوغ ها هويا. راه اي حاجه فهمتيني غادي تلقاها تماك. كاين الواتساب هنايا، تدخل عنده ديريكت الواتساب. دونك انا الدري راه ديجا دويت معاه، ديجا تكلمت انا وياه، شرح لي لي ديتاي كاملين. فهمتيني؟ داكشي عندهم ناضي ديال بصح. انا دي زيكزامبل ديال لي سيت حنا نضربو فيهم دويره ونشوفهم كيفاش دايرين. فهمتيني؟ السيت سني ستيك دوم مارش ديال هادي. اوكي حنا غادي نضربو فيهم دويره نشوفوهم كيفاش دايرين. بون هادشي مزيان ديال بصح، هادشي واعر. المهم هادشي ديال شكاير، فهمتي؟ سيت زويون. الا كنتي فريمون باغي تخدم بروفيسيونيل، فهمتي؟ يعني خليني من بلاتفورم خدامه ماشي ما خداماش، ولكن سيت راه ما يمكنش. راه سيت راه ليماج ديالك ابن عمي، فهمتي؟ ماشي اللعب. اوكي خرجوا من هنايا نمشيو مثلا لهاد باب الدار بويما، كيبيعوا لي فواكه وداكشي. بون هاد الليان غنخليو لكم في الديسكريبسيون، ضربوا فيهم دويره تشوفوا المسائل على راحتكم. فهمتيني؟ انا ديجا كنت كندوي معاه، فهمتيني؟ قال لي فوالا شنو كيدير، عجبني السبيد اللي عنده. دونك ما فيها باس انني بارطاجي معاكم، راني ديجا خدمت معاه. فهمتي؟ هو اللي كيقاد لي سيت، هو اللي كيقاد لي اي حاجه. بليس هادشي باش تعرف واحد البلان، بليس هادشي الا بغيتي اللي يطلق لك لي زادس راه كاين، اللي بغيتي المونتاج راه حتى هو كيديروا هادشي. دونك غادي تكونيكطا معاهم. بلاتي نرجعوا لهذا باش ما نتلفوش. بلان واعر اخاي. فهمتيني؟ ما يمكنش الدراري فريمون، انا كنقول لك شي حاجه واعره راه واعره. فهمتيني؟ ماشي اللعب. ما نتوما راكم عارفيني كنبارطاجي معكم غير داكشي اللي زوين. وفريمون راه ماشي اشاره، فهمتيني؟ ماشي زعما اشاره ولا عيبات، ولكن كان دراري مجهدين، دراري تيخدموا خدمه زوينه. دونك عادي انك كدوزو باش انت تستافد. فهمتيني؟ انت اللي كتخدم تستافد. اما هو راه ديجا عنده كليان ديالو، راه ديجا خدام، راه ماشي زعما الناس ما خداماش ولا شي حاجه. بيان سور باغي الناس جداد يخدموا معاهم، ولكن راه انت اللي محتاج لهاد لي سيرفيس، انت اللي محتاج لهاد لي ستور ولا لهاد لي سيت بهاد الكاليتي هادي. حيت ما نكذبش عليك، باغي تبان مزيان، باغي تبيع مزيان، باغي تخدم مزيان، خدم اخويا شي حاجه فهمتيني نقيه. خدم شي حاجه نقيه، خسر عليها فلوس ماشي مشكل. يعني المهم في الاخر تكون داير شي حاجه مريقله. دونك هنايا غادي ندخلوا لهاد السيت هذا اخر.
من غير هادشي راني ديجا حاط لك فورماسيون التجارة الإلكترونية A to Z، هاهي تعلم التجارة الإلكترونية دورة مجانية، فهمتيني؟ الدراري فاش كنقول لكم سيت راه فاش كنقول لكم كيقادوا لكم لي سيت راه معيبين، فهمتيني؟ راه ماشي اللعب، راه ماشي اللعب. شوف الالوان، شوف فهمتي، شوف كيفاش داكشي مليستي وتخدموا معاها. تشوف تخدموا مع الشركات، راه ماشي اللعب هذا، فهمتي؟ هضر على الشركات هادو كيبيعوها من الدراج، كيبيعوها ب1600 درهم، فهمتي؟ نعم باش يبان لك البلان. يعني نتا اللي تعرف يوكان، تعرف ستورينو وداك العالم، ما تحقرش بحال هادشي. راه هادشي يقدر يكون هو الفرق اللي كيخلي الناس خدامين مزيان ونتا فهمتي مازال مضاق. وكنقول ديما يوكان خدامه ولا كنتي ديجا خدام بيوكان ولا بشي بلاتفورم عادي، النون دومين ديالك راه يربطولك مع السيت ديالك الجديد، يصايبوا ليك ويربطولك معاه. غادي نخرجوا نشوفوا شي سيت اخر. فاش كنقول هادشي زوين راه فريمون هادشي زوين وحق لا اله الا الله الدراري. لانه شوف قلتها لكم 100 مره، فهمتي؟ باغي تبيع، باغي خدم شي حاجه ناضيه مغيز. اللوان انت شوف اخي، شوف راه ما يمكنش، راه انا فريمون هادو دابا كيبيعوا داكشي ديال الديكوراسيون. سمحوا لي الدراري، الله رحمني الله ياك الاخوان. بون هادشي اللي كاين. المهم هاد اللعيبات هادو راه نخلي لكم في الديسكريبسيون تحت، تدخلوا ليها، تدخلوا السيت ديالو حتى هويا، داكور. هادشي اللي كاين الدراري. دونك بيس اند لوف، تواصلوا معاه، تلقاو النمرة ديالو. هادي لاشين ديالي حط لكم كلشي، دونك اللي ما بغاش والله العظيم الا فيها الرواح ودرت الفيديو هذا، حيت فريمون فاش شفت البلان عجبني. دونك عادي انك تبارطاجي شي حاجه زوينه مع الاخوان، والله يسر لكم الدراري، الله يسر لكم كاملين، فهمتيني؟ دخلوا عند الدري، كوراج، بيس، تهلاو ليا في راسكم الدراري، الله يسهل عليكم.